الخبير لتصليح الجير اوتوماتيك. الخبير منو الخبير؟ الخبير طبعا ابو محمد. اهلا وسهلا فيك ابو محمد. ابو محمد طبعا خبره اكثر من 20 سنه في مجال الجير اوتوماتيك لجميع انواع السيارات. مقدم عرض لمتابعين ابو خليفه لتصليح الجير. احتفظ في الرقم عندك، يمكن تحتاج يوم من الايام يصلح لك اياه بافضل الاسعار مع افضل ضمان. خليك متابع شوف شو مقدم لنا ابو محمد. خدمات ابو محمد لتصليح الجير. سيارتك تكون سواء كنت في ام القيوين او الشارجه او عجمان او دبي، يجيب لك سيارتك على ريكفري للمحل مجانا. هذه اول خدمه يقدمها ابو محمد للمناطق القريبه من الشارجه، مجانا يجيب لك بشرط انك تصلح الجير عنده في المحل. خدمات ابو محمد اذا جبت سيارتك هني عند الخبير يفحص لك السياره كامل ويقول لك شو الاعطال اللي فيها، تصليح الجير عنده. اما شغلات ثانيه ممكن تروح تصلحها برا ويدليك على اماكن تستفيد منها وتوفر فيها ايضا، ويصلح لك سيارتك عند شخص مضمون. طبعا ابو محمد الخبير يعطيك ضمان على سيارات مثلا اللكزس، الفور ويل عموما، الياباني، الكامري، الغير كذا، يعطيك عليهم كم السيارات اليابانيه السنه كامله على الجير. ليش يعطيك ضمان؟ لانه يركب لك قطع اصليه كلها اصليه 100%، ما يركب شيء اي كلام، يجدد لك الجير مع قطع اصليه. انت تبغى تجيب القطع جيبها مش مشكله، بس ضمانك سنه. السيارات الالمانيه 6 شهور تقريبا يعطيك عليها، وللعلم هذا الضمان ما حد يعطيك، في ناس يعطونك شهر بالكثير يعني، وبعضهم ما يعطون اسبوعين الى شهر بس. ابو محمد يعطيك 6 شهور على الالماني والسنه على الياباني، وتختلف من سياره الى سياره ثانيه، وان شاء الله ما بتحصلون الا كل خير. السؤال هل في خصم على الجير، على تركيب الجير تصليح الجير؟ خصم يصل الى 50%، يعني بنص السعر. روح اسال اي مكان وتعال عند ابو محمد، شرط انك تحصل لك سعر خيالي جدا جدا. يعني اذا في الوكاله 30,000 عند ابو محمد ممكن تسوي ب5 6000 7000 بس. في ناس تبغي كمبيوتر الجير، عندك كمبيوتر الجير متوفر لجميع انواع السيارات، تبغي جديد موجود وتبغي ايضا موجود. هذه كلها كمبيوترات، هاي كمبيوترات، هذه البلف هني عندك، هذه الكلتشات، تبغي جديد موجود تبغي مستعمل، وكله عليه خصم. اسال برا وتعال عند ابو محمد بتحصل ان شاء الله افضل سعر وافضل خدمه، وخدمه ممتازه جدا من ابو محمد لتصليح الجير. في قطعه في الجير اسمها كولر تنحط هذه عشان تبريد الجير انه ما يخترب، لان اغلب الجير يخترب بسبب هذه القطعه اللي هي الكولر عشان تبريد الجير. جيب القطعه او هو يجيب القطعه، تدفع حق القطعه، بس حق التركيب ما تدفعه، التركيب مجاني، القطعه تدفع حقها انت.